انا بلشت بالبكي بجد بجد، حسيت انه خلاص انا عن جد ما بدي ارجع. والله نحن مو عايشين هنيك. المنظر ساحر، انا كثير مبسوطة، وفعلا فعلا يعني خليني اصور لكم مرة ثانية. خليني اصور لكم فرجيكم فعلا وين نحن حاليا. انا فعلا كان نفسي اني ازور البحر، وهي المنظر مرة ثانية. نحن حاليا بالاسكندرية، هذا الجو تماما تماما مثل جو سوريا، مثل جو اللاذقية تماما. فأنا كتير عم حس بمشاعر كتير مختلطة، ما بعرف، بس فعليا أنا ماني حابة أرجع أبدا على ألمانيا. أنا كتير كتير مبسوطة هون.